وقدامنا الحالة السابق ذكرها دي، ودي طلعت بولس بنفيجويد وكانت اكلينيكيا اقرب للدي اتش. فبرضه احنا هنا بنعمل كورليشن يا بيه طبعا ما بين الحقائق اللي حضرتك شفتها في الباثولوجي، واكيد دي مش دي اتش. عايزين نقرا الباثولوجي بتاع الدكتور حسين. انا ممكن ارجع الصوره. هو في بعد اذنك يا دكتور احمد في انتيتي بتاع لها فيزيكولار تايب، في فيزيكولار تايب فعلا. تمام. الليجنز فيزيكال بتاعنا في الفرق بين الفيزيكال والبول. فتبقى صغيره ديس هيدروسي فورم تقريبا، ساعات بيسموه ديس هيدروسي فورم بولس بنفيجويد، دي اللي هي عامله زي الديس هيدروزيس تبال سول شبه البونفلكس. نعم. انما في ممكن يبقى يجي فيزيكولار تايب. ففي موصوف منه حاجات تمام، وفي لوكالايزد فاريانس وفي فاريانس كتيره منه. ممكن اقرا الريبورت هقراه. The biopsy specimen shows a subepidermal cleft. The cleft cavity contains few numerous of eosinophils. There is moderately dense superficial perivascular infiltrate of lymphocytes and eosinophils. فطبعا بالكلينيكال والباثولوجيكال كورليشن بولس بنفيجويد. فدي رساله ان البولس بنفيجويد مش لازم يجي بالشكل الكلاسيك قوي، ممكن في الفيزيكولار زي ما استاذنا قال، الديس هيدروسي فورم، اللوكالايزد، وفي منه فاريانتس كتير. التريتمنت الجوريزم، ودي اعتقد لو احنا برضو طلعنا بيها النهارده من الحاله دي مهمه جدا. ان في ناس يا استاذنا بيتسرعوا وبيدوا على طول سيستميك ستيرويد للحاله. يعني احنا دي بولس بنفيجويد خلاص يبقى انا هدي سيستميك ستيرويد للحاله. فانا حبيت اجيب الالجوريزم ده، والجايد لاينز بتقول ان احنا لا بنبتدي بالتوبيكال ستيرويد، ان احنا بنجيب السوبر بوتنت ستيرويد ونبتدي بيه. ويمكن ده انا اتعلمتها من استاذنا ان الدكتور حسين بيقول هو علبه الديرموفيت مثلا فور اكزامبل فيها كام ملي جرام من الاستيرويد، فانت ما تخافش من السيستميك سايد افكتس في الحاله دي. ونشجع المريض انه يدهن، ويدهن بكفاءه عاليه جدا، ويدهن توايس ديلي، وممكن ندي زي سيديتنج انتي هيستامين ولا حاجه كفيرست لاين بس، ونشوف لو الحاله استجابت للريجيمين ده كويس، ما استجابتش يبقى ادي سيستميك ثيرابي ليتر اون. فاحب اسمع من حضرتك برضو لو تضيف على هذا الكلام. دكتور احمد حضرتك هو الجايد لاينز تبتدي بالاول بالتوبيكال سوبر بوتنس كلوبيتازول زي ما حضرتك قلت. تمام. بس في نقطتين مهمين. نمره واحد اشود ابلاي توايس ديلي اوفر ذا هول بودي. تمام. يعني على عالم العيان، مش هيدهن على مكان البول، هيدهن على جسمه كله. تمام. اللي فيه واللي ما فيهوش. الحاجه الثانيه، انا امتى اقول ان العلاج ده مش نافع واقرر انقل لحاجه ثانيه؟ مش قبل 4 اسابيع. ده مهم جدا. 4 اسابيع، مش قبل 4 اسابيع. طيب. يعني لازم مهم قوي ان انا اقول للمريض الكلام ده. تمام. يعني مهم ان هو انت هيجي لك مثلا هتقول له تستخدم العلاج ده، ما تنتظرش تحسن قبل 4 اسابيع، اذروايز هتلاقيه بعد اسبوع يا جالك بالظبط، او بيتصل بالتليفون انا ما خفتش اديني دواء. لكن لما تبقى انت بتدي له الاكسبكتيشن بتاعك مظبوط، اصبر 4 اسابيع، التحسن مش هيبان قبل كده، فلازم نصبر على الدواء. تمام. طب يا دكتور حسين، ده الجايد لاين اكشولي احنا بنعمل ايه؟ احنا عندنا في القسم عندنا احنا شغالين كده، احنا حاطين جايد لاينز الكلام ده، وانا حابب بطبقه في عيادتي. بنشتغل كده فعلا. مريض بقول له وبفهمه من الاول، اللي عندك ده مرض مناعي كذا كذا، هنحاول بالدواء ده بس هنديله فرصه للتحسن ان شاء الله، لان لجوئي بعد كده للسيستميك تريتمنت مصحوب بسايد افكتس، لازم برضو اشركه معايا في المشكله. تمام. عشان يبقى هو مستوعب الموضوع ده، كده بيسهل عليك ان هو يستقبل اللي جاي. تمام. يستقبل اللي جاي وتفهمه انت مش هتجي لي الشرب ب4 اسابيع، كل اسبوع كلمني في التليفون قول لي اخبارك ايه، في نفس النهارده السبت كل يوم سبت تكلمني تقول لي ان اخبارك ايه، لحد ما اللي عدوا 4 اسابيع وتجيلي. انا بقى هبص واشوف لقيت في تحسن جو ان، زي ما لقيتش بقى في تحسن افكر بقى في السيستم. طب هنبدا السيستميك بقى، هنختار ايه السيستميك؟ هنبدا السيستميك. انا كاتب على السكرين، بس انا هبتدي بحاجه اللي هو الريسنت ريبورتس. الناس دلوقتي بيتكلموا على الدوكسيسايكلين وان هو از افكتيف از ستيرويد، والمونوسايكل يعني شغل جامد جدا. بس هو انا قريت على الدوكسيسايكلين كلام كتير، وان هو بيقال كده از افكتيف از ستيرويد. عايز راي حضرتك في الكلام ده. يعني انا الكلام ده اتقال حاجتين، كان اتقال لي هو والنيكوتينامايد وقالوا الاثنين مع بعض. ريبورتس من زمان اتعملت كده. النيكوتينامايد في مصر مش متوفر قوي، يعني كنا بنضطر ندي حاجات بقى مالتي فيتامين وندور على اكبر واحد فيه جرعه ونزود الجرعه والكلام ده. والحقيقه يعني انا خبرتي معاه مش مشجعه. احنا حاطينه في الاوروبيان جايد لاينز تقريبا نيكوتينامايد. يعني هو النيكوتينامايد مع الدوكسيسايكلين بالظبط، الاثنين مع بعض. انا خبرتي معاهم الحقيقه ما حسيتش بيهم ان هم
يعني فادوا مش بالكفاءه اللي بيقالوا عليها بصراحه. تمام. آه. طيب خبره حضرتك يا دكتور ماجد بيه، لو هتدي سيستميك ستيرويد، يعني انت بقى خلاص عدينا الفيرست لاين وهندي حاجه سيستميك للمريض، هندي سيستميك ستيرويد ازاي، بجرعه ايه، ونخلي بالنا من ايه، وفور هاو لونج برضه؟ انا ببدا ب 80 مللي جرام بريدنيزون. انا دايما عندي مبدا ان البريدنيزون هو الاقوى، البريدنيزولون هو الامن. فببدا ببريدنيزون هوستوكورتين 80 مللي جرام، وابدا اقلل جراديولي كل اسبوعين، وابدا اقلل طول ما الدنيا كنترول، بقلل وانس حصل اي اكتيفيشن بدبل الدوز اللي انا وصلت له عليه، بدبل الدوز. طيب بتدي سيستميك ستيرويد من البدايه بس، ولا بتدي معاه ستيرويد سبيرنج ايجنت؟ يعني تدي ستيرويد مثلا فور اكزامبل ازاسايبرين، ولا ستيرويد بس؟ والله لو بنفجس ببدا بتريبل بولس، لا سترويد وانتستامينيك وتوبيكال وسيستميك. تمام. طيب ارجع للدكتور حسين في الجرعه، لان انا عارف حضرتك ان الجرعه دي بالنسبه لحضرتك عالي، واحنا بنمارس يعني تحت توجيهات حضرتك في الاسم انه لا بندي جرعه اقل في البولس بنفجويد. هو المعتاد ان احنا بندي يعني حتى في البولس بندي بشكل عام اللي هو 1 مللي جرام بير كيلو جرام بودي ويت. في البولس بنفجويد يوجوالي بنفضل ندي 0.75 مللي جرام، ده بنفضل نديها كده. وبرضه لازم برضه نصبر شويه على النتيجه ولازم نفهم المريض كده. والدوز لما بنديها بنحاول ان احنا يعني لو الدوز دايما اكتر من 40 بنقسمها على حاجتين، على 2. تمام. واحده، والافضل ان تاخد 1:09 الصبح تقريبا، والثانيه في حوالي الساعه 5 العصر كده، عشان السيركاديان ريزم نحافظ عليه، وندي تلتين وتلت. تمام. ده اللي لحد لما يحصل نمره 1 يبتدي اول حاجه نو نيو ليجنز، كلينيكال ريميشن، وتاني حاجه الهيلينج اوف ليجنز. تمام. وانس ابقى اعلم العيان، انا عن نفسي بقول للمريض اكتب عندك في ورقه كده امتى يوم ايه ابتدى ما يجيلكش، وامتى ابتديت تحس ان ابتدى يلحق تلتئم، وخليه يجي لي في الاستشاره معاه الورق دون. تمام. ما ابتديش ان انا انزل الاسترويد قبل 2 ويكس من الاثنين دول. تمام. بطل ده وابتدى يحصل هيلينج، بعد اسبوعين ابتدي انزل. تمام. التنزيل اكتر من 40، لو اكتر من 40 مللي بنزل 10 مللي جرام افري 2 ويكس بروفايدد مفيش اي حاجه تظهر. مش اي حاجه لا، يعني مسموح لي في البنفيكاس لحد 5 ليجنز يبقوا موجودين. تمام. بس يحصل لهم يعني بتحصل لهم هيلينج على طول، يعني في خلال يوم او يومين، مش بيرسيستنت او مش قاعدين. البولس بنفيكويد ممكن لحد 3 مثلا او حاجه يظهروا 3 ليجنز يظهروا، وبرده سمول وما يكبروش مع المريض كده. ده يبقى انا كنترولينج. 2 ويكس يعدوا عليا ابتدي انزل الجرعه كل 2 ويكس بهذا الشكل. لا من اول 40 بقلل بقى في الموضوع، مش 10، مش هنزل 10، لا انزل 5 مللي جرام. 5. تمام. عشان احط يعني هو الفكره كلها انا يعني بحاول ان انا يعني اتحسس كده ايه الجرعه اللور بوسيبل دوز اللي هي ممكن تكيب البيشنت ان ريميشن، اللي هتمنتين في الغالب نادرا الحقيقه لو نوصل لمرحله 0 دوز. نادرا خالص. لكن المعتاد ان احنا نبقى 5 10 مللي جرام اكوردنج حسب كل واحد ونسبه. طيب هاجي بقى للدكتور قدح. بص شوف السيناريو ده، الحاله دي كانت دايبيتك، وده اللي حتى خلاني افكر في حاجات تانية بعيد عن البولس بنفجويد. في الاول انا عارف ان في اوتو اميون اسوشيشن، بس البرزنتيشن ده وبتاع ما خلاناش افكر في البولس بنفجويد، قلت يمكن دي اتش اكتر. هل هنديها ستيرويد ولا ندي على طول ستيرويد سبيرنج ايجنت؟ يعني ممكن حاله زي دي نعالجها بالدابسون؟ لا دابسون لوحده؟ لا. هل ممكن ندي ازاسايبرين لوحده؟ لا الحقيقه انا ولا يعني لازم يعني انت من وجهه نظرك الحقيقه انا يعني الدكتور حسين بيه ما سابناش حاجه نقولها بالنسبه للجزئيه. انا زي ما حضرتك علمتنا في القسم يعني بالظبط زي ما الدكتور حسين بيه بيقول، انا ببدا بالسوبر بوتنت توبيكال ستيرويد الاول، وبدي الاسبوع العيان اسبوعين بس. انا يعني عاده العيانين عندنا شويه يمكن غير في الاقاليم شويه، انت عارف حضرتك العيان لازم الواحد يقعد يبص عليه كل شويه، فبجيب العيان كل 5 ايام مثلا ابص عليه اشوف اذا كان في نيورولوجيا ماشي على العلاج مظبوط او لا، وبديله اسبوعين فعلا على السوبر بوتنت سترويد. لو بدا يتصلح خلاص بكمل عليه، ما كانش ببدا بخش انا يعني ببدا زي ما حضرتك قلت ببدا بنص مللي جرام، يعني بنص مللي جرام ستيرويد مثال بريدنيزولون. ولو حصل كنترولنج في خلال اسبوعين، لو احنا ماشيين على جرعه اعلى من 40 اكوردنج طبعا للبودي ويت بتاع العيان، ببدا اقلل. انا يعني بمشي 5 مللي جرام، انا فعلا زي ما حضرتك بنعمل في القسم ممكن لو اعلى من 40 10، بس انا ببدا 5 مللي جرام برضو بقلل كل اسبوعين لحد ما يحصل كومبليت ريميشنز ومفيش نيوليجنز بتظهر خالص. بنثبت على الدوز دي
برضو كنت عايز اخد بقى راي حضرتك في حاجه كنا يعني قرينا وكان حصل فيها ديسكشن انه في فيسيولوجيكال دوز للاسترويد ممكن تبقى موجوده اللي هي 2.5 مللي جرام. يعني برضو احنا كنا عايزين ناخد راي حضرتك في دي. الكلام ده مش موجود في الليتريتشرز في حاجه موثوق فيها، بس كنا يعني سمعناه كتير وناس من اساتذتنا كانوا قالوه برضو. فرأي حضرتك يمكن زي ما حضرتك قلت تقريبا مفيش عيان بنوصل ان احنا ندي يبقى في فيوز. مفيش. يعني رير قوي صعب. يبقى احنا كبير قوي نثبت على المينيمم دوز اللي العيان بيتصلح عندها وات ايفر هي. فهو ده اللي بيحصل. بس الفكره بقى لو هدي ستيرويد سبيرنج انا ببدا بعد اسبوعين من العيان لما يبدا يتصلح. يعني ببدا اديه علشان لما اعمل جرادوال ديكريز للدوز بتاعت الاسترويد يكون موجود معايا، لكن ما ابداوش لوحده خالص. تمام. هو بس في هنت كده ان في بعض الاوثرز بيقولوا ان احنا ممكن ندي ستيرويد سبيرنج ايجنت على طول لو العيان مش هنقدر نديله ستيرويد. يعني لو هو حالته العامه او حالته الصحيه مش هتسمح بالاستيرويد ممكن ندي الاستيرويد سبيرنج ايجنت. مدى الابلكيشن بتاع ده واستجابه المرضى عليه انا مش عارف في الحقيقه، لكن هو مكتوب في بعض هو في نقطه دكتور احمد بس انا عندي وجهه نظر فيها. اتفضل. مريض السكر مريض الضغط نعم لو الاسترويد انديكيتد ليه لازم ياخد الاسترويد بندي وهو يظبط بقى السكر وضغطه مع دكتوره بالظبط. يعني ما يعيقش برنامج علاجك سكره او ضغطه ابدا. تمام. هو مش ابسوليوت كونتر انديكيشن بالظبط. نقدر نقول احنا نقدر ندي بس ويز بريكوشنز. ممكن ياخد راي دكتور حسين في حته الاسترويد سبيرنج. يعني راي حضرتك هل في حاجه فعلا كده انه يعني ابليكابل فعلا انه ممكن يدوا بس الاسترويد سبيرنج لوحده لو عيان؟ الحقيقه يعني انا يعني كل الليتريتشر السوليد بيتكلم ان المايلستون فور تريتمنت اوف بوليزيز الستيرويد. بالظبط. انه without you cannot. نعم. يعني من غيره يعني صعب قوي انك تتصور ان انت هتكنترول عيان بازاثيوبرين بس او بدابسون بس. وانا حبيت اسال استاذنا فيها لانه زمايلنا يعني بعض من زمايلنا انه المجرد العيان عنده دايابيتس زي ما دكتور ماجد بيقول دلوقتي او هايبرتنشن لا مش هندي بيبدا يمشي حاجات تانية خالص اذا كان سترويد. انا عشان كده حبيت اترك النقطه دي. لا زي دكتور ماجد ما قال ان هو يعني هياخد بس هفهمه هوجهه ان يكونسلت الانترنال ميديسن الانترنس بتاعه على مثلا ادجست الدوز ممكن يغير نوع بتاع او يزود الدوز حسب ما هو ما يشوف. تمام. طيب هو في السيفير كيسز ممكن ندي ريتوكسيماب او الاي في اي جي. طبعا الاي في اي جي الكونسيرن بتاعها في الدرماتولوجي بدا والوعي يزيد في الفتره الاخيره، بدات تدخل معانا في امراض كتيره جدا، بس العائق المادي او الكوست او التكلفه بيخلينا دايما يعني بصراحه هاخد دقيقه بس بمناسبه الريتوكسيماب. انا يعني هقول كيس انا شفتها دي برايفت كانت عندي في الكلينيك وكانت بولس بنفوجويد وخدنا بايوبسي عند حضرتك وشخصناها بولس بنفوجويد وكانت ماشيه على السوبر بوتنت توبيكال سترويد كويس واتحسنت وبعدين حصل ريكارنس بعد فتره فراحت لحد من الناس فاداها ريتوكسيماب على طول ودخلت وداها مستشفى واداها ريتوكسيماب والعيانه دخلت في كومبليكيشنز والليجنز حتى ما اتحسنتش. هم رجعوا لي اللي انا عرفت يعني اللي خلاني عرفت بعد كده انهم رجعوا بعد فتره ورجعنا مشينا بقى على السوبر بوتنت توبيكال سترويد بالتدريج وفهمتها زي ما حضرتك اللي احنا بنقعد نقوله بقى ده يعني كرونيك ديزيز هناخد وقت وارد كده فبدات تتصلح. فهي حته الريتوكسيماب انا يعني ما كانش عندي اكسبيرينس طبعا بيها انا يعني عارفها في الليتريتشر وموجوده في اليوروبيان جايد لاينز تقريبا في الثيرد لاين ولكن في السيفير كيسز فعلا زي ما احنا عارضين كده ان هو لو الحاله ما بتستجبش ريكارسيترنت او نوت ريسبوندينج كيسز بالظبط. وبقى في نقطه مهمه بس احنا في حالتين في الاسم كان معايا الدكتور محمد الحريري كان معايا فيهم في اديت حالتين في الاسم في الحسين عندنا ريتوكسيماب. تمام. يعني هو ما بتاخدش لوحده. هو في حالات كانت الحالات دي نوت ريسبوندينج ودينا وهو ماشي على الاسترويد بتاعه يعني ماشي على الاسترويد بتاعه لا عملنا اخذ الريتوكسيماب حصل التحسن وخلاص وكملنا زي ما احنا. تمام. فهو العيان لما يبقى دخل في ان هو ديكالساترنت او نوت او يعني فيري ريزيستنت للتريتمنت انت زي فكره انك بتدي حاجه بولس بتضيف حاجه بالس ثيرابي بتضيفه للعلاج وبقيه العلاج بتاعك ماشي زي ما انت لحد ما تخلص تحاول تانديوس ريميشن. دي الفكره بتاعته. تمام. يعني هو سنجل هاندد كده لا طبعا هو تريتمنت لادر حضرتك لازم نحترمه وهذا اللادر هناخده ستيب باي ستيب زي ما بدانا بالتوبيكال سوبر بوتنت ستيرويد للسيستميك ستيرويد للستيرويد سبيرنج ايجنت مايكوفينيل موفيتيل و انتهاء بريتوكسيماب والاي في اي جي. مفيش يعني حاله نديها كده على طول اعتقد كلام حضرتك تمام. طيب الحاله دي ده طفل 7 سنوات. الطفل ده جاي من ابر ايجيبت وقصته كالاتي. الصوره ممكن تمام وصلت. ايوه
الطفل جالي بالبرزنتيشن ده، هو 7 سنين، والهيستوري ان هو بيعاني من اصابات. طبعا الوصف من الاهل وانك تاخد هيستوري الاصابه كان شكلها ازاي ده كان غير ممكن في الحاله دي. بقالها 4 سنوات وبنلف على الدكاتره وبندي طبعا توبيكال ستيرويد وبندي حاجات لحد ما وصل للمنظر ده. تمام. طبعا يعني الكلينيكال سبكورنيا بس باينه. الكلينيكال امبريشن في الحاله دي، انا في الحقيقه جالي الامبريشن بتاع السورايسز اللي هو الانستيبل. يعني اول ما شفت المنظر ده لما يبقى بلاك سورايسز عادي وتقعد تفرط في وضع الاستيرويدز بدون حدود، فيبدا يتحول لباستولار سورايسز ويقشر ويعمل القشر بالمنظر ده. ده بصراحه فيرست امبريشن اللي جالي كلينيكالي. لكن طبعا انا حطيت ديفرنشال واخدت باثولوجي، والباثولوجي طلع بالمنظر ده. طبعا انا بعتذر، هو ده من الميكروسكوب دايركت، حاولت اصورها، لكن اللي انا الداتا اللي فاكرها ان هي في irregular acanthosis، في هايبر كيراتوزس، ما فيش باراكيراتوزس في الحاله دي، في سبكورنيال باستيول واضحه قوي في الصوره اللي على الشمال، وطبعا فيلد اوف نيوتروفيلز، وفي ليتل ايزونوفيلز موجوده ادميكسد مع النيوتروفيل. طب بتوري الناس كده الايزونوفيل لونها ايه والنيوتروفيل؟ والله انا بحاول اطلع يعني هو ده طبعا السبكورنيال باستيول، المنظر اللي انا بعلم عليه ده هو مش الحمراء دي الايزونوفيل؟ ظاهر السهم اهو. ظاهر يعني ده كده السبكورنيال باستيول، وكل دي نيوتروفيلز. نيوتروفيلز وكده. طبعا الحاله دي شافها استاذ دكتور محمد بالخلواني، واتصل بيا في الحقيقه، وده بيدل على اهميه يعني في تول مهمه جدا احنا فاقدينها. سمعت التليفون، ابعت لي صور الحاله. طب الحاله دي عامله ايه؟ يتاكد من الهيستوري تاني، رغم ان انا باعت هيستوري مفصل، بس هو برضو كان كونسيرند جدا ان هو الحاله دي طب وضعها ايه، طب معاك صور تانية، طب ابعت، علشان يحط الديسيجن ده. وفي الاخر قال انا شايف ان هي ماشيه جدا مع سبكورنيال باستولار ديرماتوزس، برغم ان الطفل 7 سنوات. يعني هو في الحقيقه كان يعني هو نفسه مستغرب من سن الطفل، واتصل مره واثنين وما لقيناهاش في الاخر غير كده. وهنا السؤال بقى اللي هو يعني اور كات فازر جيرني، يعني اكيد حضرتك عديت على مواقف زي دي، السبكورنيال باستولار ديرماتوزس، الاي جي اي بينفيجس، والباستولار سورايسس. واحنا هنرجع لنفس القصه، ما عندناش اميونوفلوريسنس، مش هقدر اشوف الانترسيلولار ديبوزيشن بتاع الاي جي اي او وات ايفر. فحضرتك اكيد هنعتمد على الاتش اند اي. فالكلوز بقى في كل انتيتي حاجه. وبعدين سؤال مهم، هو حضرتك مؤمن بالسبكورنيال باستولار ديرماتوزس از انتيتي لوحدها، ولا هي ممكن تبقى بارت من الباستولار سورايسس؟ والله انا يعني معضله شويه بتكلم الحكايه دي. انا حضرت لها خناقه في الثمانينيات في امريكا. سنيدن ويلكنسون ده موجود ولا ما فيش؟ بالظبط. وكنت الراجل اللي كنت شغال معاه بقى الله يرحمه بيرنز اكرمان قال لك there is no disease called subcorneal bastard, this is pastoral choice. والله وانا متفق معاك. وانا يعني الى حد ما مقتنع انا بالكلام بتاعه، وانا ان هو يعني ان هو خاصه ان حاجه احنا ما كنت نواب كنا بنسمع الترم ده كتير، وكنا نتسال فيه كتير ونشوفه كتير. انا يمكن بقالي 20 سنه ما شفتش ولا حاجه. بس هو بيقولوا الاميونوفلوريسنس بتاعه دايما نيجاتيف، عشان كده بيقولوا مش اوتو اميون. هو مش اوتو اميون، محطوطه ان هي فيسيولوجيك. حتى ما هو الباستر سورايسيس نفس الكلام، هم بيحطوه بيعتبروه باستر سورايسيس. هم بيحطوه في شابتر السورايسيس في الكتب، في الاوثرز دلوقتي بيحطوه في الاخر كده بعد السورايسيس. فهو اذا موجود في البولس الاعتقاد ده اديوباسيك بولس ديرماتوزيز يعني بولوني على سبيل المثال لاست اديشن حاطينه بعد السورايسيس. ما بقول لحضرتك هو يعني عشان كده يعني الاقرب ان هو this is form of pastoral psoriasis. تمام. وده مقنع جدا. دول ممكن فعشان كده دول يشبهوا بعض خالص. بتتحل المشكله لو العيان عنده other lesions او الليجن نفسه كان فيه يعني شكل التشينج بتاعت السورايسيس، بتبقى اتحلت المشكله. تمام. لكن اللي يختلف عنهم الاي جي اي. تمام. الاي جي اي اللي حضرتك قلت عليه ده في اختلاف شويه. طيب انا حبيت برضو اسرد شويه حاجات كده زي الميتوتيك فيجرز، السبونجيوزس، الاميونوفلوريسنس، والاكانثولايسيس، على اساس ان هي حاجات ممكن تميز حاجه عن حاجه. فاكيد الميتوتيك فيجرز على سبيل المثال هشوفها اكتر في السورايسيس. السبونجيوزس هشوفه مثلا في السورايسيس برضو. يعني الاميونوفلوريسنس اكيد في الاي جي اي هيديني بوزيتيفيتي، والاكانثولايسيس هنشوفه برضو في الاي جي اي. فانا حبيت اسرد الايتمز دي ذكرا يعني. لكن هل في تريكس حضرتك تحب تقولها لنا؟ حضرتك زي تريك بتاعت الباسستين بتاعت البولس فوجات، هل في تريكس تسجست حاجه على حاجه؟
لو اللي انت قلته هو فعلا، هو احنا بنحاول ندور على اي كلو لان اي كلو ده يقول لك هنا او هنا. ان انا الاقي مثلا زي منظر بتاع الانجيشن بتاعت ريجيس اللي عامل زي التست تيوب على البريفري بعيد عن الحته اللي فيها الباستيول، على الجنبين من هنا بدور عليهم. ببص على البلاد فيسلز لو الاقيها موجوده هاي اب في البابيلاري ديرمس، وفيها في ساين اسمها رولو ساين. رولو يعني لما تلاقي كرات الدم الحمراء عاملين زي ماسكين في بعض كده مع الدايليتد، ده بتساعدنا احيانا. والابسنت جرانيولوسيل لاير كل ده بعيد عن الحته اللي فيها الباستيول والميتوت فيجر زي انت ما قلت. دول يخلونا نفكر اللي تخلينا نفكر. بالنسبه للاي جي اي بيمفيجاس ممكن اعمل سيريال سيكشنز اللي ادور على الاكانثوريتك سيلز، لان عددهم بيبقى قليل قوي هنا. تمام. لان طبعا عندي الامينوفلوريسنس لو عندي طبعا بتحل المشكله. تمام. طيب هو في الحقيقه الطفل دوت انا خدت البايوبسي، وطبعا دول من ابر ايجيبت هيرجعوا تاني، فهيرجعوا ايدهم فاضيه. فاحنا تعودنا ان انت تاخد الباثولوجي الاول من البايوبسي من غير ما يكون العيان حاطط اي حاجه لا ستيرويد ولا كده، ونديله على امبيريكال تريتمنت اكوردنج للكلينيكال جادجمنت. فالمريض ده انا اديته اسيتريتين، ودي النتيجه بعد 10 ايام بعد 21 يوم 3 اسابيع اتحسن جدا وجولي. يعني هما بعد 3 اسابيع جم بقى من ابر ايجيبت تاني علشان الريبورت ممكن تبقى شهاده موثقه للافرمان ان هو صح كده. فهو انا حطيت ده ليه؟ علشان أأكد كلام أستاذي الأستاذ دكتور حسين، واللي أنا مقتنع بيه برضو، إن هو السب كورنيال باستولار ديرماتوز ده مش انتيتي، ده هو حاجة من الباستولار. The first line for treating subcorneal bastular disease هو أسيتريتين. هو أنا بس كان في دابسون أكتر، هو الأسيتريتين مكتوب. هم كتبوه عشان هو باستولار، بس هم كتبوه علشان هو الأزهرية يا دكتور ماجد. بص يا بيه، الأزهرية هم كتبوه عشان هو باستولار. فدي صورة الطفل ودي صورته قبل وبعد في 21 يوم من الاسيتريتين. فالحالة فعلا ده فيري رابيد ريسبونس على الرغم من الاسيتريتين من عيوبه ان هو بياخد وقت. فانا حتى استغربت يعني لما جه لقيت الاب فرحان جدا وقال لي والله الولد بدأ يستجيب. وطبعا انا وقفت كل التوبيكال ستيرويدز خالص لان هو يعني كان بيحط كتير. قلت له خلاص ايموليانت بس وهناخد الاسيتريتين. فدي كانت النتيجة. جرعة كام يا دكتور احمد؟ اديته 10 مللي جرام بير داي. ممتاز. يعني الطفل ده 10 مللي جرام بير داي افتر ميل بعد الغداء. الحالة الأخيرة ده 61 year old male complains of painful lesions in his lower lip for 1 year. بالمنظر ده 61 سنة وجاي لي سكوير بالسن. فطبعا يعني هل في مالجنسي؟ هل دي ألسرتيف لايكن وأن توب بدأ يدخل سكويماس سيل كارسينوما؟ هل ده بينفيجاس وفي ده فيجيتيشن؟ في الحقيقة الحالة دي انترستنج وأنا جبتها فور ديسكشن. فهو ذا ايديال ريسبونس يعني انا هشوف الحاله دي في العياده اكيد هعمل الثلاث خطوات دول. احاول احط ديفرنشال دايجنوزس واعمل ريبورت كويس. لازم بايوبسي. الحاله دي لا يمكن تناجز يعني. وللاسف اللي زعلني في الحاله دي ان هو واخد روشتات كتير جدا وعلاجات كتير برضه بدون اي تشخيص باثولوجي يعني. فاول حاجه انا احط ديفرنشال، تاني حاجه بايوبسي، تالت حاجه ثيرابيوتكس. فانا هناقش حضراتكم فيها بوينت باي بوينت. الديفرنشال يمكن نتفق او نختلف، احنا هنحط دول وممكن احتماليه زي ما الدكتور ماجد كده انها تقلب بسكويماس سيل كارسينوما، خصوصا لو حاجه زي الالسرتيف لايكن كان هو السبب. فيعني او اكتينيك كلايتس، والاكتينيك برضو ممكن تتحط. يمكن انا نسيت احطها، فعلا ممكن تتحط. فده بالنسبه للديفرنشال. طيب بالنسبه للبايوبسي والدايليما اوف اوبتيننج انتاكت فيزيكال في حالات بقى مش دي بس، في حالات البينفيجاس فالجارس. يعني انا هيجي لي حاله بينفيجاس فالجارس هشوف فيها اوروجنز يا دكتور حسين، اكيد مش هلاقي انتاكت فيزيكال ولا عمري شفتها في الحقيقه. فالناس كتير لقيتها بترفض اخذ عينه، يقول لك لا انا مش هاخد بانش منها ونستنى على المريض. طبعا انت ولا عمرك هتشوف. فانا عايز بقى حضرتك نعمل ايه؟ انا الامبريشن بتاعي ان احنا ممكن ناخد بانش من الايروجن وناخد يعني من الحد بتاعها، من الايدج بتاعها. هو حضرتك اللي بناخد البيلس بنفويد البينفيجاس فالجارس تحديدا دايما بنشوفه على الانر سايز اوف التشيكس، بيبقى كويس جدا على الانر سايدز هنا. تمام. حضرتك لما تبص عشان تختار مكان البيوسي تبص كويس لحد ما تلاقي مكان يكون فيه يعني مثلا ده طبعا بيبقى ايروجنز مش ألسر. تمام. تلاقي البوردر بتاع الايروجن لو الحته لقيت فيها ابيض يبقى ده معناها ده كان ده الروف بتاع البلاستر. صح.
لان هو دايما دي الحته دي اللي تاخد منها، ناخد منها. لان هي دي اللي في البيوبسي بنلاقي فيها كانثوريتك سيلز موجوده. تمام. الباقي ممكن يبقى اصعب شويه، وان كان بنشوفه كتير برضه، يعني انا باخد كتير الحقيقه ميوكوس. تمام. فخد يعني تاخد دايما من الانر سايد اوف ذا تشيك، وخد من البورد من البريفري او البوردر لما يبقى، ودور على واحده يكون فيها حته بيضاء اللي هي بتاعت لعب بارت فاضل من الروف، دي هتلاقي فيها ده فور شور بتفرق. هو انا جايب الحته دي بصراحه عشان اسمع من حضرتك الجزئيه دي، ان احنا لا يا جماعه ناخد، لو مش قادر تاخد البايوبسي ممكن تبعتها للدرماتوباثولوجيست هو ياخدها بنفسه، بس ما يعني بالعربي ما نزحلقش الحال، يعني الحاله ما تتزحلقش. طيب الثيرابيوتكس بقى، الجنرال بص بقى بيه، ستيرويد. انا متفق مع حضرتك، مفيش بولس ديس اوردر هيتعالج بدون ستيرويد. يعني انا كاتب، بس هنا بقى خش انتراليجنال كمان، ومكتوبه برضه مكتوبه. بس هو ستيرويد. فهنا هتيجي بقى معضله الاستيرويد، وانت بتدي سيستميك، تخلي بالك من ايه البريكوشنز. طب بس ممكن، بس قبل ما نتكلم على التريتمنت، الحاله اللي فاتت دي هو مفيش اي اذر ليجنز في جسم العيان في الحقيقه؟ لا خالص. يعني هو جايب البرزنتيشن ده بس. طب ممكن نشوف الصوره تاني؟ نيوبلازم الحقيقه اكتر مش كده برضه هو داخل. معلش ورينا الصوره تاني كده عشان مش عايزين ايه يعني ده لوكس نيوبلازم، في ألسريشن في النص، في ألسر بس تحس ان في ماس هنا، في ماس هنا، وفي فيجيتيتنج ليجنز ألسريتد. يعني ده ممكن ده داخل في سكويمس في الغالب ده هو سموكر. هو كان سموكر، كان هيفي سموكر كمان. بس المشكله ان هو حط حاجات كتير، فجزء كتير من ده حتى كراستيشن. بس ده ألسر يا دكتور احمد، اللي في النص اللي فيه الوايت جرانيوليشن تيشو، ده ألسر شور. والايدج بتاعتها ايفيرتد ايدج، شكلها سكويمس خالص. يعني دي شكلها انا لو تتاخد من النص هنا. الدكتور حسين طبعا الماس طبعا تاخد بناخدها على طول. اي ثينك دي سكويمس، ناخدها كده فيرتيكال عليه كده من هنا. تمام. ده كلاس سكويمس. هو بالظبط، علشان كده انا حتى لما حبيت احط الديفرنشال ده حطيته عام شويه للاورال، حاله هايله طبعا. وخلي بالك انها ممكن تقلب لسكويماس سيل كارسينوما، بالذات لو هي ألسرتيف لايكن فعلا بقى لها فتره تقلب لسكويماس سيل كارسينوما. لكن انا بس الشاهد لو يعني هنطلع بره الحاله دي، وان احنا بنعالج بقى اورال بينفيكس او بينفيكس فالجاريس، وجاي في الاورال ميوكوزا، وحتى ستيل ما جاش في السكين يعني، فهندي ستيرويد لازم ندي. فالجزء اللي جاي ده انا بس هايلايت البريكوشنز بالشكل ده. احنا لازم نشوف البونز بريكوشنز، الكارديو فاسكولار سيستم، الجي اي تي، الاميونيتي، والسي ان اس على النحو التالي. بيجي لنا جدا ان الشريحه العمريه المصابه بالامراض دي بتبقى كبيره في السن، وممكن تبقى في ميلز كمان، فهم اصلا معرضين ان هم يكون عندهم اوستيوبروزس او وات ايفر. فاحنا لازم نخلي بالنا من حته البون، نعمل الديكسا سكان، مش احنا على الاقل نسجست نهايلايت للعيان، نريفير العيان لطبيب العظام ان احنا محتاجين ديكسا سكان علشان نشوف مدى مقياس هشاشه العظام. اللايف ستايل ده ببساطه مش محتاج طبيب متخصص، ده انا كطبيب حتى جلديه، انا اسمي طبيب قبل ما ابقى جلديه، هقول له كده خلي بالك لو وزنك كبير حاول تنزل في الوزن شويه، لو مدخن، لو حضرتك الدايت نظبط شويه، لازم تاخد كالسيوم، تشرب حليب، تاخد منتجات البان، طبعا لو في الكحول ما فيش. طبعا المانجمنت او البروفيلاكسيس في حالات الاوستيوبروزس للعيان اللي هو عنده مثلا بينفيكس وبياخد استيرويد، ده اللي مكتوب في الليتريتشر. البيسفوسفانيت مكتوب، الكالسيوم كربونات كديلي يعني ريكوايرمنت، الفيتامين دي. ويمكن احنا اتعلمنا ده من القسم الداخلي في الحقيقه، نلاقي طبيب البطنه يعودنا ان احنا طب اكتب ده لما نعمل عرض بطنه، نكتب الحاجات دي مع الاستيرويد. بيتكلموا في الهرمون ريبليسمنت ثيرابي كمان في بعض الحالات، لكن هو ما تحطش كجايد لاين لسه، لكن بعض الحالات ممكن تاخدوا الفيميلز. الكارديو فاسكولار برضو كلام، هو مش كلام انشا، يا ريت نطبقه في العيادات، ناخد بالنا من البلاد بريشر، الكوليسترول ليفلز، او نهايلايت مع العيان، او نكوبريت مع الانترنال او الانترنست اللي معايا، السموكينج، الدايابيتس، كل ده مهم. الجي اي تي كمان ناخد بالنا لو العيان بياخد نون ستيرويدال لاي سبب، يعني ستيرويد ونون ستيرويد دي تبقى صعبه على المعده قوي. السموكينج لو في هيليكوباكتر اي حاجه او اعراض او كده، نخلي بالنا طبعا من الاكل ونبطل دخان وما الى اخره، وندي البروتون بامب انهبيتورز.
الاميونيتي في ناس كتير مش بتاخد بالها منها، ندي العيان الفاكسينز ولا لا، لو هو طالع الحج او طالع مسافر او وات ايفر، لو هو مش عامل فولفيلمنت للفاكسينيشن هيستوري بتاعه لازم اديه، وبعد 4 اسابيع ابتدي الاستيرويد معاه. كل دي نقط انا حاولت اسردها في عجاله، وبرضو اخد راي حضراتكم فيها لو في اي اضافات. فكل ده مهم جدا. السي ان اس طبعا، ويمكن استاذنا الاستاذ دكتور حسين عارف الحالات اللي بتاخد سيستميك ستيرويد بكميات كبيره ممكن تدخل في باي بولار ديس اوردر او ديبريشن او سايكوزس، يعني انت ونصيبك ممكن ده. فعشان كده حتى احنا الاسم بتاعنا في العالي في الحسين في السادس، فتقريبا عملته حديد ولا لسه يا باشا؟ عملنا لكم ازاز اخر موديل يعني منع عن حالات القفز. هو بس يعني حضرتك قلت حاجه مهمه يا دكتور احمد، يعني محتاجينها فعلا، مش يمكن على مستوى البولس عشان هو يعني تس دينجرس يعني، وفعلا العيان ممكن يخش في كومبليكيشنز. حته الكونسلتيشن يا بيه، يعني احنا مشكلتنا العيان اللي بيكشف على الدكتور اللي بيكشف على الحاله بيشيل الشيله كلها. يعني عيان بولس انا اللي شايل شيلته كلها، انا اللي محتاج اديله بروتون بامب انهبيتورز، محتاج اديله كالسيوم، محتاج اديله فيتامين، مع ان المفروض الانترنال ميديسن هو اللي عشان كده بهايلايت والله. ففعلا زي ما حضرتك قلت اقرب دي جزئيه انترنست مهمه بس تهايلايت، لان هو برضه انا بلاحظ بيه ان انت لو ما اتكلمتش ما بيحصلش. أيوة. ولسه ضارب مثال يمكن حكيت لحضرتك من كام اسبوع، جاي لي مريض يا دكتور حسين، ومريض راجل كبير وراجل في منصب مهم جدا يعني، و40 سنه، وجاي له اكني عجيب جدا في الفورهيد هنا، والراجل بقى له سنه بيعالج الاكني ده، بيقول انا عايز اعالج الاكني، ما بروح لدكاتره كتير مش عارف. فالراجل باين قدامي ان بافي فيس قوي، بقول له انت وزنك زاد، طب وريني كده بطنك، فشفت الاسترايه في بطنه. بقول له هو يعني اسئله عابره، بقول له هو انت بتعاني من الضغط؟ بيقول لي انا بقى لي سنه مش عارف اظبط ضغطي، ولفيت على دكاتره كتير جدا مش عارف اظبط ضغطي. قلت له انت لفيت على دكاتره باطنيين؟ قال لي اه. والراجل جاي لي طبعا بكلايتس لانه كان واخد ايزوتريتينوين من الطبيب اللي سبقني. فاول حاجه جت في بالي، طب ما ممكن يبقى كوشنج الحاله دي، طب واي نوت يعني، طب بعد اذنك اعمل لي التحاليل دي. انا اللي طلبت التحليل، يعني ما قلتلوش روح للباطني، قلت له 24 ساعه بول وندور على الفري ادرينالينز فيها. فراح طلع بوزيتيف، وطبعا تحليل غير عادي، وطلع كوشنج في الحاله دي، وعملوا له ترانسسفينويدال كاسيتر دي، ودخل عمليات، وهو دلوقتي كويس الحمد لله وزي الفل. فانا بتهيألي احنا لو مش بنهايلايت بنمس حالات كتير، فهو مش شغلتنا، بس نهايلايت على قد ما نقدر. طبعا انا لما عرفت ان استاذنا دكتور حسين انا خلصت المحاضره خلاص في الروزيشيا، فقلت هجيب الحاله دي. طبعا انا هعدي ولا نتكلم على الدابسون، ايه راي حضراتكم؟ طيب علشان الوقت قلت انا هجيب الحاله دي، وحطيت الجمله دي when cosmetology acts for sake of dermatology. كنت عايز اخد راي حضرتك في حقن البوتوكس في حالات الروزيشيا. طلع اقول له بوتوكس في التشيكس ليه؟ بنحقن في الحاله، طلعت ريسنت ريبورتس على الافيكاسي اوف بوتوكس لو اتحقن كميزو بوتوكس. ميزو بوتوكس المعناه ان احنا نحقنه انتراديرمال بتركيزات خفيفه في التشيكس. الحاله دي انا حقنتها، اخذت 20 يونت بوتوكس، حللتهم وخفتهم كده، وحقنتها اول اوفر ذا تشيك، وفي الحقيقه النتيجه سو مارفلس في خلال اسبوعين. فا ايه راي حضرتك الاول في الطرح ده؟ هما بيتكلموا على، يعني لما رجعت للليتريتشر، ان البوتوكس بيشتغل على الكالسيتونين ريليتد جين بيبتايد وبيعمل له داون ريجوليشن، وكمان بيشتغل على الماسكارينيك ريسبتورز اللي موجوده في البايلوسيبيشس يونتس، وبيعمل لها طبعا عن طريق الاستايل كولين انهبيشن. فدي حاله من واقع خبرتي المحدوده جدا. هو اكيد دي مش فاينل، مش حل نهائي يعني. اكيد بعد 3 شهور هترجع لها المشكله، بس يعني ما اقدرش، انا يعني ما عنديش اكسبيرينس بالاستخدام ده خالص. تمام. بس هو حكايه يعني حكايه تحديد الحلال والحرام ده احنا عارفينه في الحقيقه حلال وباين. انما هو يعني لو هو هو يعني المفروض بوتوكس اساسا بيشتغل على ستريتد ماسلز بالظبط. هو الريبورتس هي ملهاش رول هنا خالص في القصه. حتى انا لو في حاجه في الماسلز هنا هيبقى انا عايز اعمل العكس، ده انا عايز اعمل كونستريكشن مش دايلاتيشن. هو الحقن انتراديرمال بعيد عن الماسلز خالص،
وهو الكلام كله بيستهدف على الماسكارينيك ريسبتورز اللي في البايلوسيبيشيس يونتس. ففي الحقيقه انا كنت قريت ريبورتس كتيره وستاديز كتيره اتعملت، يعني الموضوع ده مش جديد قوي، هم شغالين من فتره. الشغل على البوتوكس كتير قوي دلوقتي، وفي السكارز وفي الكيلويد وفي السيرنجوما واللايدادينوما. قلت انا هعمل زي بايلوت ستادي على الحاله دي، وطبعا بعد ما اخدنا كونسنت وما خدناش بيه والله حق البوتوكس خالص، يعني هم 20 يونت يعني مش كتير نقدر ناخدهم من اي اكسترودد فايل يعني. فالحاله كانت مارفلس افكت، الافكت حلو جدا، والبنت دي كان بقالها 3 سنوات بتتعالج من الروزيشيا. فاحنا ممكن ناخد من التجميل اللي يخدم الجلديه. يعني هي دي الرساله اللي انا حبيت اقولها في نهايه المحاضره. التجميل كويس وله الماسترز بتوعه، بس احنا ممكن ناخد منه اللي يفيد امراضنا بشكل او باخر. واشكر حضراتكم شكرا جزيلا على المناقشه الجميله دي. اشكر حضرتك يا استاذنا بجد، ربنا يخلي حضرتك. دلوقتي طبعا مع دكتور قدح بعد الفاصل هيتحفنا برضو بشويه حالات، ونراكم بعد الفاصل. بدايته فكرة ناسين اللي فات ودايما باصين لبكرة، ومفيش حاجة مستحيلة تقدر علينا. الجاي في حياتك انت عارفه ورسمه، ده لكل واحد في حلم مكتوب باسمه. كل الحكاية وما فيها نتعب شوية. الأيام اللي في حياتنا بنعيشها مرة، اوعى تستسلم في ثانية للحظة مرة. ده اليوم الحلو اللي يمشي في بعده 10. اللي يحب الدنيا دايما بيشوف